بسكوت الأوريو. لاف نيفا. بسكوت الأوريو. أجل، بسكوت الأوريو. والآن سنأخذ بعض البسكوت ونضعها في الكيس. سنقوم بكسرها إلى قطعة صغيرة. وأنا أيضاً أمي سأساعدك. والآن سنضع كوباً من الكريمة الباردة في وعاء وسنقوم بخفقها بالخلاط حتى يتجانس مع بعضها ويكون قوامها ثقيلاً. والآن سنضيف ملعقة من حليب المحلى المكثف. لذيذ. والآن سنقوم بإضافة البسكوت الأوريو إلى الكريمة والحليب. والآن سنقوم بخلطها جيداً. والآن سنقوم بخلط الكيكة الأوريو مع الكريمة والحليب. سوف نخلطها بلطف. أجل أمي، سأخلطها بلطف. والآن سنضعها في الصينية. سأساعدك أمي. والآن سنقوم بتزيينها ببسكوت الأوريو. والآن سنقوم بتغليفها. وأخيراً سنضعها في الفريزر لمدة 6 ساعات. والآن جاهزة. تبدو لذيذة جداً. أجل حبيبتي. حقاً لذيذة جداً أمي. لذيذ. ماذا؟ حبيبتي، ما الذي حصل؟ لماذا تبكين؟ أنا جائعة أمي وأريد بيتزا. بيتزا؟ أوه، لدي فكرة جيدة. هيا حبيبتي، دعنا نصنع بيتزا الفواكه. أولاً سنحتاج إلى البطيخ. أجل، سنقطعها. أجل. إنه رائع. نيفا حبيبتي، هل تعرفين هذه الشكل؟ أجل أمي، إنه دائري. أحسنت حبيبتي. والآن سنحتاج إلى الفواكه وصوصة البيتزا. لدينا زبادي. أجل حبيبتي، سنحتاج إلى 3 ملاعق من الزبادي. لذيذة. سنحتاج إلى ملعقة صغيرة من الفانيليا وملعقة من العسل. سنحتاج إلى قشر البرتقال. سأخلطها جيداً. جيدة. أوه، إنها تبدو لذيذة. الفواكه، العليق، التوت البري، فراولة، كيوي، والبرتقال. بيتزاتنا جاهزة. حقاً لذيذة جداً. أمي، أرجوك، أريد بعض العصير. ماذا تريدين نيفا؟ عصير؟ حسناً. عصير. حسناً، دعونا نصنع عصير الرمان. أجل. أولاً سنقوم بغسل الرمان وتقطيعها. والآن سنقوم بفصل البذور.
والآن سنضعها في الخلاط ونصب نصف كوب من الماء ونضيف قليلاً من الليمون عليه. رائع رائع. والآن سنقوم بخلطها جيداً. خلاط. إليزابيث، هل تعرفين ما هذا؟ أجل، إنه بذور الرمان. أحسنتِ، إنه بذور الرمان. العصير جاهز. هيا نيفا، هيا إليزابيث. أوه، رائع رائع. إنه لذيذ جدا. مرحباً أصدقاء نيفا. اليوم تريد نيفا أن تفاجئني لأن اليوم يوم مميز جداً وهو عيد الأم. اليوم أريد أن أفاجئ أمي. أولاً سنحتاج إلى الفراولة والشوكولاتة. أمي، أريد مساعدتك. بالطبع حبيبتي. أصدقائي، سنحتاج إلى غسل الفراولة جيداً. أجل، أولاً سنقوم بغسل الفراولة جيداً، والآن سنقوم بتجفيف الفراولة. والآن سنحتاج إلى تذويب الشوكولاتة. أجل أصدقاء نيفا، تذويب الشوكولاتة أمراً ممتع جداً، ولكن أصدقاء نيفا تحتاجون إلى مساعدة الوالدين في المطبخ عند تذويب الشوكولاتة. واو، الشوكولاتة لذيذة جداً أمي. أجل حبيبتي، والآن ماذا تريدين؟ أريد أن أصنع الفراولة مغطاة بالشوكولاتة أمي. لذيذة جداً. يمي يمي. واو، إنه رائع وجميلة جداً، وتبدو لذيذة أيضاً. إنه لذيذ جداً. رائع حبيبتي، طعمه لذيذ جداً. أحببتها حبيبتي. والآن نحتاج أن نزينها. حبيبتي نيفا، هل هو جاهز للأكل؟ أيمكننا أن نأكلها؟ كلا أمي، سنحتاج أن نضعها في الثلاجة ل5 دقائق فقط. أوه، حقاً؟ والآن وقت تجميد الفراولة. واو، أحببتها حبيبتي، إنها جميلة جداً. شكراً حبيبتي نيفا. والآن وقت الأكل. إنها لذيذة جداً. يامي يامي. أجل أمي، إنها لذيذة جداً. أمي، أرجوك انتظريني، لدي مفاجأة جميلة جداً. أمي، هذه هديتك لعيد الأم. أوه حبيبتي نيفا، هل فعلت هذا من أجلي؟ أجل أمي، فعلتها لأجلك. شكراً حبيبتي، شكراً. واو أصدقاء نيفا، إنه مدهش.
أجل، إنه رائع جداً. شكراً حبيبتي نيفا. أمي، أحبك جداً وشكراً لك على كل شيء. إلى اللقاء أصدقائي، لا تنسون أن تفاجئون أمكم.